أنا بتصور إنه الموضوع جد جدا. يعني أتمنى إن أنتم تكونوا مصدقين جورج قرداحي. لا لا لا، عم تشككي بكلامي، ما بصير. إزاي بتكون علاقة الراجل المثقف الهادئ بمراته؟ لا هذا ما بينطق. يعني أنا سمر والرجال، الأحد بعد الأخبار على الجديد.